السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. جينا لكم فيديو جديد من قناة اسعار المواشي. ما تنساوش دعمونا ب j'aime واشتراك في القناة باش نستمروا في نشر المزيد. ويلا نبداو الفيديو. كيف كيف بدا منا. هذا سبعة، هذا 86 ونص. هذو 86 ونص خوتنا، من هذو 86 ونص، 86 ونص. وهذو منا راهم حاب يقول لك سبعة سبعة. سمعتوا منها 17 كرمية. هذو راهم زوج مع بعضهم 17 كرمية. نعم، دواء تاع الذبة تاع الناموس تاع القلو، دواء تاع الصجرة، دواء تاع البحيرة. 8 ونص. هذا 10 و70. 10 و70. وهذا خوتنا 10 و700، 10 و700. 57 ونص. 57 ونص، 57 ونص، 57. دواء تاع الذبة، دواء تاع الناموس، دواء تاع القلو. اه خلاص روح. تاع الفار، تاع الفار. 11 و800 هذا خوتنا. اه تاع الفار. هذا راهم 11 و800. هذاك متهني 30 بحاجة زينة. 11 و800، 11 و800. هذه 85 وهذه 10 ونص. هذه 85، وهذه الكحولة خوتنا 10 ونص، 10 ونص. وهذه ب85. 53 و50. 53 و50 ألف خوتنا، هذه 53 و50 ألف. منا 96، 96 خوتنا هذه. تاع الذبة تاع الناموس تاع القلو. 96. ها اعطيني بويك. 96. دير في المورش الذبان garantie، القلو garantie. نعم، هذا تاع القرب تاع الدجاج، القبلة تاع المعزات، القبلة تاع الجديات، ودواء تاع الشجرة، ودواء تاع البحيرة، ودواء تاع البطاطا. 10 و100 خوتنا. قبلة في المعزات، قبلة في الجديات. نعم، دواء تاع القلو. 10 و100 خوتنا. الانسان اللي عنده القلو، الانسان اللي عنده الفار، هذا زيت الدخان ذاك، هذاك هو زيت الدخان. 10 و100 هذا. هذا 11 ونص. روح. هذا 10 و50 الف. روح، 11 ونص خوتنا هذا، وهذو 10 و50 ألف، 10 و50 ألف، 10 و50 ألف. 64 ونص. 64 ونص. 64 ونص. سمعت منه. 11 و200. 11 و200، 11 و200، 11 و200. 66 ونص، 66 ونص. هذه قداه هذا؟ 72. 72، 72 خوتي، هذا 72.